عليكم. البنية زرقاء بدون مكياج، البنية ما تسوى شي بدون مكياج، البنية جقمة بدون مكياج. يا اخي وانت شعليك؟ يا بنية شوف، هاي زرقاء، هاي تحط مكياج، هاي صابغة وجه، هاي بوية. ايش بيك حاشر نفسك بسوالف البنات؟ يعني هي البنية هاي كل البنات يحبن يسوون هالسوالف، انت شلك دخل؟ تغار من عندهن؟ روح انت عمي مسوي بويه، روح اصبغ وجهك، روح خلي مكياج، سوي حمرة، اذا انت هيك كاتلك القهر. يا اخي ان البنات حلوات ويحب يتجمل نفسنا اكثر واكثر. والله شنو خاف ننغش وانت مغشوش من قاعك. عوف البنات بحالن، واذا حطت مكياج يعني شنو راح تاثر عليك؟ خلي تحط مكياج. لو هي غيره يا اخي، الغيرة للبنات مو للزلم. تحياتي.